وصلتني سماعه ويوو ال beans اللي شلون نقول فاصوليا، فشي كلش حلو الامانة، جربتها وحقول لكم تفاصيل كاملة. ماركة ويوو اكيد ضمان سنة. اصدار البلوتوث مالتها 5.3، يعني تاخير بها قليل. 5 ساعات تشغيل مستمر، وهذا هو شكلها وهذا ال case مالتها، منفذها الشحن مالتها type C. اكو فقره اخوان كلش مهمة، انا من الناس اللي اتضايق من اللاستيك، كلش اتضايق من عندها، لكن بهذه ما حسيت اي مضايقه من خليتها باذاني وحشرتها. مثل ما تلاحظون كلش مريحه، ما بيها اشكال، عزلها خرافي وصوتها جدا روعه. نجي على اهم فقره للامانة اخوان، جربت المايك مالتها، دزيت بصمة بالواتساب كانت جيدة، يعني مو جيدة يعني جيدة جدا ولا خلينا نقول رديئة، جيدة كصوت، لكن بالاتصال كان صوتها كلش حلو، يعني اعطيها جيد جدا وفوق جيد جدا بالاتصال. وتوفرت بالوان البنفسجي والوردي والاسود والابيض او كريمي ابيض، المهم ابيض مو كلش ابيض يعني. ومسوي لكم بها عرض حلو ان شاء الله. عندي توصيل كل العراق، 4 بغداد، 6 محافظات. للحجز او الاستفسار راسلوني على الواتساب تدللون. تحياتي لكم، انا اخوكم حسين اتشاندج، ومسوي لكم بها عرض ب 30,000 دينار فقط.